وهذه ارخص حشوه اللي غادي تصايبوا بها حلوه لاكريم ديال عيد ميلاد او اي مناسبه. كتجيبي الكراميل كتصايبيه غير في دارك اختي، كتجيبي الكاوكاو غير الكاوكاو هكا 1 درهم ديال الكاوكاو كتهرمشيه وديريه تاني من فوق. هنايا ديك يوم بادي الاوريو حتى هو فيه واحد المذاق زوين كنديرو من فوق، واحد البيمو حتى هو بحال السيجار تاني مقرمش كنديرو حتى هو، يعني درهم من كل حاجه درهم. بالنسبه للكراميل البنات كنديرو غير سكر والحليب فيه معلقه مايزينا فقط وبصح.